الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من بين خلقه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يثبتنا وإياكم على هذا الدرب. أيها الأحبة، تحدثنا مؤخرا على أدب عظيم من آداب الطالب وشيخه، من آداب العالم المتعلم، ألا وهو إخلاص النية لله عز وجل. فالطالب يأتي ليتعلم من أجل أن يرفع الجهل عن نفسه، يتعلم الأحكام وهي وسيلة لتحقيق الغاية التي من أجلها خلقنا. نحن لا نتعلم الأحكام من أجل الأحكام، ولا نتعلم المسائل من أجل المسائل، وإنما هي عبارة عن وسائل. هو هذا العلم وهذه الأحكام هي وسيلة لتحقيق الغاية التي من أجلها خلق، ألا وهي العبودية لرب البرية سبحانه وتعالى. فنرفع الجهل عن أنفسنا لنعلم كيف نعبد ربنا سبحانه وتعالى على بينة وعلى أسس ثابتة. أيضا هذا العلم أيها الأحبة يعلمنا كيف نتعامل مع المسائل والحوادث والنوازل، ويعلمنا كيف نرتب الأمور، كيف ترتب تفكيرك، وكيف تتعامل مع الأدلة الشرعية ومع الوقائع ومع دعوتك. فلا يجوز للإنسان مثلا أن يتكلم في سفاسف الأمور ويجعلها أصل الأصول، ويوالي من أجله ويعادي ويقلب الدنيا، وهي أمر بسيط ربما تختلف الأنظار فيه، وربما يكون مما يجوز الاختلاف فيه، ما يسمى بالاختلاف السائغ، فيجعلها مسألة قطعية ويجادل من أجلها ويقاطع إخوانه وغير ذلك. هذا عن أي شيء دل على عدم معرفته بهذه الأشياء، فما ترتبت معه الأمور حتى في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. تجده ربما يتميع في الأصول ويتشدد في المسائل الصغيرة، وتجده مثلا ينكر أشياء ويرفع من شأنها، كالسنة يجعلها فرض، والفرض يجعله من الأمور البديهية العادية، من تركها فالمسألة فيها نظر، والأمور التي هي مسنونة يجعلها هي من الأصول التي يترتب عليها أحكام وغير ذلك. فالعلم يرتب لك كيف تعمل، كيف تنكر. هل هذا تنكره بإنكار شديد أم تنكره بحسب القدر؟ عليك كيف تعتدل مع الأشياء، لا أن ترفع في شيء ليس في محله، ولا أن تخفض شيء ليس في محله أيضا. فمن أجل ذلك أيها الأحبة العلم ليس غاية في نفسه، هو يعلمنا كيف نتعامل مع المسائل، وكيف نتعامل في دعوتنا، وبأي شيء نبدأ، بأي الفرائض نبدأ، وأي المنكرات ننكر. أي الفرائض هي أعلى الأشياء، وأي المنكرات هي من أعلى الأشياء التي نبدأ بها، وهكذا. فلا يبدأ الإنسان مثلا بشخص اجتمعت فيه عدد من المنكرات، هو تارك صلاة ويشرب الخمر ويدخن الدخان وغير ذلك، فلا يكون للعاقل أو لا ينبغي للعاقل الذي تعلم أن يبدأ معه بسفاسف الأمور، وهو ما عنده الأمور التي أو الرابط الذي يربطه بربه، يتكلم معه في تحريم الدخان، في أصلا هو قاطع الصلة بينه وبين ربه سبحانه وتعالى. هل تبدأ بهذا أم تبدأ بالأخرى؟ من أجل ذلك الإنسان يتعلم ما هي أوجب الواجبات. لا أتحدث عن الصلاة هي أوجب الواجبات، ولكن تحدثنا عن مثال اجتمعت في إنسان هذه الأشياء. بأي شيء تبدأ معه؟ تبدأ معه بالخمر، تبدأ معه بالدخان. طيب انتهى عن الخمر والدخان وبقي تاركا للصلاة، ترك الصلاة أشنع من هذه كلها. تمام. أيضا يعلمك كيف تجادل أهل الباطل. تجد إنسان يدخل في مناظرات وفي صفقات لا مخرج منها، يجادل أهل الإلحاد في فرضية الحجاب مثلا، في أصل لا يؤمن بالله عز وجل، تجادل معه في فرع من فروع الشريعة وهو ما عنده الأصل. علمنا أيها الأحبة نحن نتعلم حتى نرتب كيف ندعو وكيف نجادل وكيف نتحدث وكيف نتعامل. إنسان لا يؤمن بالله عز وجل تتحدث معه عن فرع من فروع الشريعة، حقق الأصل ثم تحدث عن الفرع. أن تتحدث في هذا كأنك تكتب في السمك وترمي في البحر.
علمنا أيها الأحبة نتعلم الأشياء ليس يعني من أجل المسائل، كيف نتعامل مع هذه المسائل، كيف نتعامل في دعوتنا إلى الله عز وجل. نتحدث عن أمر آخر أيها الأحبة، وهو أدب أيضا من آداب طالب العلم، ألا وهو الصبر والثبات على الطلب. تجد كثير من الإخوة يمل، أو إذا لم يفهم ينقطع، ينفذ صبره، فتجده ما عنده يعني نفس طويل. إذا كان أهل الباطل يا أخي في الله ويا طالب العلم، إذا كان أهل الباطل يطيل النفس وينفق الطاقات والأموال وغير ذلك من أجل الباطل، من أجل الشيطان، تصور أنت على حق لا تصبر على الحق، لا تصبر حتى ساعة تتعلم فيها، إما في مسجد أو في معهد أو في غير ذلك. فأهل الباطل ينفقون الطاقات ويتلذذون بذلك ولم يصل إلى نتيجة، ومعروف يعني في الأخير يعني نتيجته وخيمة، وتتهافت يتهافت ما وصل إليه. فتجده هو حريص ويطيل النفس على باطله من أجل نصرة الهوى والشيطان، وأنت تريد أن تتعلم الحق لا تصبر. نحن عندنا نفحات، الشباب نافح، يدخل بقوة ويخرج بقوة، لا يريد أن يتعلم، يريد أن يتكلم. طيب يا أخي، طلب العلم أيضا فيه صبر. أما قرأتم سورة الكهف ماذا حصل لنبي الله موسى مع الخضر عليهما السلام؟ هل صبر معه؟ لم يصبر، فانقطع يعني التعليم. فنحن نحتاج إلى طول نفس وصبر. إذا لم تفهم اصبر، سيعلمك الله سبحانه وتعالى. فالفهم رزق من عند الله، مش باكتساب أنت بقوة عقلك أو يعني بشهامتك وقوة جسمك ستكتسب. رب العزة علم الابن وهو نبي وأبوه نبي، وفهمناها سليمان. رب العزة فهم سليمان وهو ابن النبي، أبوه نبي وهو نبي، ففهمناها سليمان وكلا يعني الزوز الابن وأبوه، وكلا آتينا حكما وعلما. لكن رب العزة رزق الابن الفهم في هذه المسألة ولم يرزقها لأبي. فأنت إذا لم تفهم اصبر ستفهم، مش يعني ما فهمت الدرس الأول الثاني الثالث أي خلاص بطلنا. لا يا أخي، أطل النفس، ابقى. والشيطان مخدر، الشيطان يخدر الإنسان، فنحن نحتاج إلى طول نفس. تجد طلبة العلم يأتون في اندفاع شديد، بعد ذلك يبدأ في التراجع، فيبقى يعني بطبيعة الحال الذين يطيلون النفس. فنحن نحتاج أيها الأحبة إلى أن نصبر أنفسنا. من لم يذق مر التعلم ساعة تجرع ذل الجهد طول حياته، ومن تهيب صعود الجبال يعيش أبد الدهر بين الحفر. الإنسان إذا صعد الجبل يصعده مرتاحا، ما في تعب ونصب، يعني إذا شاف الجبل يقول لا مستحيل بطلنا. طيب ستبقى دائما بين الحفر. نحن نريد أن نطيل النفس. تتعب اجلس وارتاح، أكمل المشوار، اتعب اجلس وارتاح وأكمل المشوار حتى تصل. فالإنسان لا يصل يعني في شهر شهرين سنة سنتين، لا، نحتاج إلى طول نفس. أيضا الصبر على طلب العلم والصبر على من يعلمك أيضا. تجد إنسان يعني ربما الشيخ عبس في وجهه أو لم يجيبه على سؤال، خلاص بطلنا ما عادش نحضر عنده، هذا ما يجاوبش على الأسئلة. طيب هل علمت لماذا؟ هل رأيت ما وجه الحكمة من ذلك؟ هل يعني هذا الجواب يحتاجه الناس الآن أم بعد فترة؟ أم هذا الكلام ربما يتحدث به أمام كل الناس أو للخواص؟ يعني هل دخلت في نفسيته لتحلل وتتكلم؟ لا يصلح هذا. الصبر على من يعلمك، الصبر على المشايخ، الصبر على أهل العلم، نصبر عليهم. أنتم لو تقرؤون سيرة المحدثين وكيف كانوا يفعلون مع طلبتهم لا رأيتم العجب. سليمان بن مهران الأعمش معروف، رأس وجبل في الحديث. الأعمش سليمان بن مهران رحمه الله كانت عنده سياسة مع طلبته، يريد أن يرى من يطيل النفس ومن ييأس منه. تمام؟ مرة من المرات يعني هو مرجع في الحديث، الناس تتهافت عليه، تأتي من كل البلدان ومن بلاده، الناس جماهير على بابه. أراد أن يؤدبه، اشترى كلب صيد ووضعه أمام البيت، كل واحد يترك البيت يرسل عليه كلب الصيد. تمام؟ فيفر الطلب، هل يعودون أم يذهبون وييأسوا من شيخهم؟ لا، ما زالوا يطيلون النفس، يعودون ويرجعون. مرة من المرات طرقوا الباب فما وجدوا الكلب، أذن له ثم رأوه يعني شكله حزين وغير ذلك،
فقال مات الذي كان يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر. كلبه يأمر بالمعروف يطردهم وينهى عن المنكر. فهل يئسوا منه؟ هل قالوا شبيه لباس مجنون في مخه؟ هل قالوا هكذا؟ هل تأدبوا مع شيخهم أم مباشرة اتهموه وقالوا فيه الأقاويل؟ نحن نحتاج إلى الصبر. ربما الشيخ يؤدبك ويزجرك وربما يطردك مصلحة لك. ما جهزت درسك، ما حفظت، ما التزمت، عملت مشاكل. أنا أعلمك لا تذهب تفعل مشاكل، أعلمك لترفع الجهل عن نفسك، مش لتجادل الناس وتماري وتتكلم. لا يصح هذا يا أخي. فهذا أيضا من الأمور التي يجب أن نراعيها. ولكم في قصة نبي الله موسى مع الخضر عليه السلام كيف لم يصبر، ما صبر معه فانقطع. يعني هذا فراق بيني وبينه. سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبر. ما صبر. فقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم الحديث في البخاري وغيره، قال يرحم الله، أو في معنى الحديث يرحم الله موسى لو صبر لقص الله علينا من قصصهما، لبقيت هناك أحداث أخرى يعلمه بها يعني الخضر عليه السلام. نعود إلى درسنا أيها الإخوة الكرام. وصلنا إلى الوحي وأنواع الوحي كيف ينزل على الأنبياء. تحدثنا عن قسم منه. رب العزة سبحانه وتعالى قال وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحي أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء. فرب العزة سبحانه وتعالى يوحي بواسطة وبغير واسطة. وقد تحدثنا عن النوع الأول وهو بغير واسطة، وتحدثنا عن قسم منه بغير واسطة، إما وحي من الله أو كلام من وراء حجاب. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا. وهذا النوع قد تحدثنا عنه مثلا الرؤيا المنامية التي كانت تحدث للنبي صلى الله عليه وسلم في بداية الوحي. كان لا يرى الرؤيا إلا وجاءت مثل فلق الصبح. هذا تحضير وتهيئة للنبي صلى الله عليه وسلم في المنام ليتجهز في اليقظة، لأن رب العزة سيلقي عليه قولا ثقيلا. تحدثنا عن هذا الأمر وبينا أن هذا القسم يعتبر بغير واسطة وبدون واسطة. الرؤيا المنامية عندنا أمر آخر أيها الإخوة، أو الرؤيا الصالحة، هذا الذي تكلمنا عنه. الرؤيا الصالحة في المنام هي رؤيا وهي وحي للأنبياء خاصة. الرؤيا في المنام هي أمر ووحي للأنبياء فقط، من بعدهم ليس بوحي وليس بأمر، وإنما هي مبشرات فقط، لا يؤخذ منها أحكام. المنامات لا تؤخذ منها أحكام، وقد تحدثنا عن هذا الجانب في آخر درس أخذناه. منه أيضا هذا القسم وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب. هذا يسمى بغير واسطة. من وراء حجاب كما حصل لنبي الله محمد صلى الله عليه وسلم في رحلة الإسراء والمعراج، فقد فرض الله عليه 50 صلاة، فبعد أن رجع إلى ربه سبحانه وتعالى وطلب التخفيف فجعلها رب العزة سبحانه وتعالى 50 صلاة، والخمسين أو الصلاة ب10، فهذه 5 ب50، وهذا من فضل الله عز وجل على أمة المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. فقد كلمه رب العزة سبحانه وتعالى من وراء حجاب. أيضا كلم الله موسى تكليما، فهو قال ربي أرني أنظر إليك، هل رآه؟ ما رآه. هذا يسمى من وراء حجاب، ولكن بواسطة بغير واسطة. علمنا أيها الأحبة قال جل جلاله وكلم الله موسى تكليما، هذا يسمى مباشر. ما كان لبشر أن يكلم الله إلا وحي أو من وراء حجاب. هذا النوع الأول والقسم الأول. القسم الثاني يكون بواسطة الأمين، أمين الوحي، وهو جبريل عليه السلام. وهذا النوع الثاني، أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء. إذن الوحي نوعان، بواسطة وبغير واسطة. تحدثنا عن القسم الأول وهو بغير واسطة، ونتحدث اليوم بإذن الله عن النوع الثاني والقسم الثاني من أقسام الوحي الذي يكون بواسطة أمين الوحي جبريل عليه السلام. وهذا أيها الأحبة له حالتان، بواسطة الأمين جبريل له حالتان. لما سأل الحارث بن هشام والحديث في الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها
سأل النبي صلى الله عليه وسلم كيف يأتيه الوحي. قال له يا رسول الله كيف يأتيك الوحي؟ فقال صلوات ربي وسلامه عليه أحيانا يأتيني مثل صلصلة الجرس. هذا عبارة عن وقوع الحديد بعضه على بعض، صوت له طنين، وهو أشد علي، قال صلوات ربي وسلامه عليه، وهو أشد علي فينفصم عني وقد وعيت عنه ما قال. وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا فيكلمني فأعي ما يقول أو فأعي ما يقول. إذا الحالة الأولى يأتي الوحي إلى النبي صلى الله عليه وسلم مثل صلصلة الجرس، صوت شديد الوقع بحيث لا ينتبه إلى غيره، ينتبه له فقط، وهذا أشد على النبي. هذا من أشد الأنواع التي ينزل به جبريل على النبي صلى الله عليه وسلم. قال أحيانا يأتيني مثل صلصلة الجرس، صوت له طنين كضرب الحديد ورفع الحديد بعضه على بعض. قال فينفصم عني وقد وعيت، من أمين الوحي يعني، وقد وعيت عنه ما قال. قالت أم المؤمنين عائشة في نهاية هذا الحديث، قالت ولقد رأيته ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد فينفصم عنه وإن جبينه ليتفصد عرقا. هذه الحالة لا يراه أحد إلا النبي صلى الله عليه وسلم. اعلم أيها الأحبة أن الملائكة لم يراهم أحد من البشر إلا الخواص. تمام؟ ليس لأحد أن يقول رأيت ملك، أنت رأيت شيئا آخر، أما تقول ملك ليس لك. جبريل لما كان ينزل على النبي ما كانت أم المؤمنين عائشة تراه، إنما كانوا يرونه في صورة أخرى. هذه الصورة الأخرى التي قال فيها النبي صلى الله عليه وسلم وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا فيكلمني فأعي ما يقول. لأن الملائكة لا ترى على صورتها، لا يستطيع أحد أن يراها على صورتها الحقيقية. حصل ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم مرتين فقط، رأى جبريل عليه السلام في صورته الحقيقية فقط. قال رب العزة ولقد رآه نزلة أخرى، يعني في واحدة قبلها، هذه الثانية. أين الثانية؟ عند سدرة المنتهى، يعني في رحلة الإسراء والمعراج. رآه نزلة أخرى في السماوات النبي صلى الله عليه وسلم، وبالضبط عند سدرة المنتهى في آخر سماء. عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. طيب هذه المرة الثانية. المرة الأولى رآه النبي صلى الله عليه وسلم على صورته الحقيقية بعد أن جاءوا في غار حراء. جاءوا في غار حراء على صورة رجل، تمثل له الملك رجل تخفيفا على النبي صلى الله عليه وسلم. فإذا أتاه في أول وهلة وأول نوع من الوحي يأتيه في صورته الحقيقية، أنت اسمع لما جاءوا في صورته الحقيقية في المرة الثانية ماذا حصل للنبي صلى الله عليه وسلم. حديث جابر بن عبد الله في الصحيحين أن النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم قال بينما هو يمشي سمع صوتا من السماء، وفي رواية سمع صوتا فالتفت النبي صلى الله عليه وسلم، في رواية سمع صوتا فالتفت وبدأ يبحث، في رواية أخرى سمع جبريل يقول يا محمد أنت رسول الله وأنا جبريل. التفت النبي صلى الله عليه وسلم عن يمينه عن شماله أمامه خلفه، ما وجد أحد يسمع في صوت، رفع رأسه إلى السماء فإذا الملك الذي جاءني في حراء أو في غار حراء جالسا على كرسي بين السماء والأرض سادا الأفق. هذه على صورته الحقيقية. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال أصابته رجفة، ومن وقتها رجع إلى بيته زملوني. رآه في صورته الحقيقية في رواية على عرش في السماء سادا الأفق، وفي رواية بين السماء والأرض سادا الأفق جالس على كرسي. جبريل عليه السلام كما حدث عنه النبي صلى الله عليه وسلم له 600 جناح ما بين المشرق والمغرب، هو الذي رفع قوم لوط وجعل عليها سفينة. جبريل عليه السلام يعني طبيعة خلقه عظيم. لما رآه النبي صلى الله عليه وسلم على صورته الحقيقية أصابته رجفة، سعق صلوات ربي وسلامه عليه، فرجع إلى بيته زملوني، والقصة معروفة لما نزلت عليه سورة المدثر. فهذه الصورة الحقيقية رآه فيها النبي صلى الله عليه وسلم مرتين فقط. هنا بعد أن جاءوا في غار حراء أتوا في صورته الحقيقية ورآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى فقط. ولا واحد يستطيع أن يرى الملائكة في صورتهم الحقيقية.
كيف يرون الملائكة؟ يرونهم لا على أنهم ملائكة، لا يعرفون أنهم ملائكة، ولكن يرون رجلا قد جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فيتكلم مع النبي، ثم يخبرهم النبي صلى الله عليه وسلم أنه جبريل عليه السلام. كالحادثة التي رواها مسلم في صحيحه عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يعرفه منا لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع يديه على فخذيه ثم قال: يا محمد أخبرني عن الإسلام، أخبرني عن الإيمان، أخبرني عن الإحسان، ثم سأله عن الساعة ثم انصرف. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا عمر أتدري من السائل؟ فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. وكان جبريل عليه السلام يتمثل في صورة صحابي كريم اسمه دحية الكلبي، كان له منظر جميل وفي صورة بهية، كان من أجمل الصحابة. فكان جبريل عليه السلام يأتي في صورة هذا الرجل، الناس يرونه على أنه رجل لكن لا يرونه على صورته الحقيقية على أنه ملك، ليس لأحد هذا، رآه النبي صلى الله عليه وسلم مرتين فقط. من ادعى أنه يرى الملائكة فهو كاذب، هذه لا تحصل إلا للأنبياء فقط وليس لأحد. فهذه الأولى، يعني رآه النبي صلى الله عليه وسلم في هذه المرة ورآه في صورته لكن ليست الحقيقية، وإنما تشكل بعد إذن الله سبحانه وتعالى في صورة رجل وأتاه في غار حراء. القصة معروفة: اقرأ ما أنا بقارئ فضمه وإلى غير ذلك. هذه في صورة رجل، جاءه في صورته الحقيقية. إذن كل ذلك يسمى بواسطة، كل ذلك يسمى بواسطة، إما في صورته الحقيقية أو في صورة رجل، أو حديث آخر يبين فيه النبي صلى الله عليه وسلم صورة أخرى ولكن أيضا بواسطة، الذي رواها أبو نعيم في الحلية أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن روح القدس نفث في روعي. النفث هو يعني التفل بغير ريق، التفل بغير ريق، كأن يقول الإنسان هكذا. النفث هو التفل بغير ريق. نفث في روعي أي ألقى الوحي في نفسي وقلبي. إن روح القدس نفث في روعي أنه لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها وأجلها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب. هذا أيضا بواسطة أمين الوحي جبريل عليه السلام. إذن الوحي ينزل على الأنبياء بطريقتين: بغير واسطة وبواسطة، وهذا الذي مر معنا. رؤيا المنام الرؤيا المنامية، أو يوحي رب العزة سبحانه وتعالى لنبيه من وراء حجاب ويكلم الأنبياء بصوت مسموع يسمعونه كما يسمع الملائكة بصوت مسموع، هذا كله بغير واسطة. النوع الثاني بواسطة جبريل، إما أن يأتي في صورته الحقيقية إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وإما أن يأتي في صورة رجل، أو أن ينفث في روعه ولا يراه أحد بطبيعة الحال في هذه الصور إلا عندما يتشكل في صورة صحابي أو في صورة رجل. أيها الأحبة، هناك بعض مرضى القلوب وضعاف النفوس الذين استهوتهم الشياطين، بعض الجاحدين، فلنقل الجاهلين المخرفين، الذين جحدوا أن يكون القرآن من عند الله عز وجل. عندهم شبه، زعموا في الأولى أن النبي صلى الله عليه وسلم هو الذي ابتكر معاني القرآن، وهو الذي أتى بالقرآن، فليس من كلام الله وإنما هو من كلام النبي صلى الله عليه وسلم، ابتكره وصاغ معانيه بأسلوب رائق جيد جميل وأطلعه على الناس وقاله للناس. هذه الشبهة أيها الأحبة هي أوهن من بيت العنكبوت، مردودة بالنقل قبل العقل. لو كان النبي صلى الله عليه وسلم صاغ هذا القرآن وتحدى به العرب والعجم وتحدى به الإنس والجن على أن يأتوا بسورة، على أن يأتوا بمثله، أو يأتوا ب10 سور، أو يأتوا بسورة، ففشلوا وهزموا وانقلبوا خائبين، وهذا التحدي قائم إلى قيام الساعة. لو كان النبي صلى الله عليه وسلم يتحدى هؤلاء كلهم ويتحداهم صلوات ربي وسلامه عليه من أجل زعامة، هو تحداهم أليس كذلك؟ من أجل ماذا؟ هكذا يتحداهم فقط. إن كان يتحداهم النبي صلى الله عليه وسلم من أجل أن يتزعمه
وقد حصل له التحدي ولم يجيبه أحد، فليس من مصلحته صلوات ربي وسلامه عليه أن ينسب هذا التحدي إلى غيره. لو كان يريد الزعامة لنسب هذا القرآن إلى نفسه لو كان من كلام المصطفى صلى الله عليه وسلم، ولحصل له ذلك ويكون هذا كافيا لرفع شأنه. تحداهم فلم يستطيعوا ولا سورة، إذا يتزعمهم النبي صلى الله عليه وسلم بكل سهولة وينسب القرآن لنفسه. فليس من مصلحته أن يقول هذا القرآن من عند الله، ليس من عنده، مش من مصلحته، ولكن نسب القرآن إلى ربه سبحانه وتعالى. هذا من أول الأشياء ومن أول الأمور البديهية. النبي صلى الله عليه وسلم لو أراد زعامة لحصل له ذلك، لأنه تحداهم فلم يستطيعوا، ولكنه ينسب القرآن إلى ربه، وهذا ليس من مصلحته لو كان من كلامه صلوات ربي وسلامه عليه. أيضا حديثة الإفك المعروف التي ابتدعها المنافقون الكافرون ليتهموا بها زوجة النبي صلى الله عليه وسلم ليتهموا النبي صلى الله عليه وسلم في عرضه، وليتهموا أحب أزواج النبي إليه عائشة بنت الصديق رضي الله عنها. حديثة الإفك لما حصلت بقي النبي صلى الله عليه وسلم في حرج، وبقي الصحابة أيضا معه في حرج، وتأخر الوحي شهرا كاملا حتى بلغ بالنبي صلى الله عليه وسلم ما بلغ. في الأخير ماذا قال المصطفى صلى الله عليه وسلم لأم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وأرضاها؟ أما إنه بلغني كذا وكذا، فإن كنت بريئة فسيبرئك الله، وإن كنت ألممت بذنب فاستغفر الله. هذا ما وصل إليه النبي صلى الله عليه وسلم. لو كان القرآن من ابتكار النبي صلى الله عليه وسلم أكان ينتظر شهرا حتى ينزل عليه الوحي ليرد على هؤلاء المنافقين الفاجرين الكافرين؟ لو كان من عنده صلوات ربي وسلامه عليه لأخرس أفواههم من أول وهلة تكلموا بها، لساغ ألفاظا يرد عليهم ويبرئ عرضه صلوات ربي وسلامه عليه وينتصر لنفسه ولآل بيته. ولكن صلوات ربي وسلامه عليه الصادق الأمين ما كان ليذر الكذب على الناس ليكذب على الله جل جلاله سبحانه وتعالى. النبي صلى الله عليه وسلم لا يخجل من الناس ويخجل منهم ولا يكذب عليهم ويكذب على ربه ويقول هذا كلام الله ويصيغ كلاما من عنده ويقول هذا من كلام الله ليبرئ نفسه ويبرئ عرضه، ولكن انتظر الوحي لأنه ليس من قوله، فالقرآن ليس من عنده صلوات ربي وسلامه عليه. فشبهه مردودة عقلا وشرعا بكل الجهات، كلام سفيه لا يتكلم به إلا مرضى القلوب. ما كان النبي صلى الله عليه وسلم ليذر ويترك الكذب على الناس ويختار ربه ليكذب عليه ويبتكر كلاما من أجل أن يقوله. قال جل جلاله في شأنه ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذناه باليمين لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين. ولا واحد يستطيع أن يحجز رب العزة على أن يعاقب نبيه. لو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين. فالنبي صلى الله عليه وسلم لا يصيب كلاما من عنده ويقول قال الله، هذا باطل من وجوه. وانتظر شهرا كاملا وهم يتهمون النبي صلى الله عليه وسلم في عرضه. لو كان من كلامه من ابتكاره لرد عليه من أول وهلة، ما كان ينتظر شهرا كاملا. أيضا عتاب الله سبحانه وتعالى لنبيه الكريم صلوات ربي وسلامه عليه في أكثر من موضع من آية القرآن. فقد عاتب رب العزة سبحانه وتعالى نبيه عندما استأذن جماعة من المنافقين في غزوة تبوك وابتدعوا واختلقوا أعذارا لسحب أنفسهم من هذه الغزوة. فرب العزة سبحانه وتعالى بعد أن أذن النبي صلى الله عليه وسلم لهؤلاء المنافقين في الرجوع عاتبه وقال عفى الله عنك لما أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. فرب العزة عاتب نبيه صلوات ربي وسلامه عليه. حادثة أخرى عاتبه جل جلاله عندما قبل بالفداء في غزوة بدر. قبل النبي صلى الله عليه وسلم أن يفدي المشركين بالمال. اقترح عليه أبو بكر أن يعفو عنهم ويقبل الفدية. أما عمر رضي الله عنه قال اقطع عناقهم، هؤلاء عادوك وشاقوا الله ورسوله، اضرب أعناقهم. فالنبي صلى الله عليه وسلم مال برأي أبي بكر، لم ينزل الوحي،
فرب العزة سبحانه وتعالى عاتب نبيه وأنزل قرآنا يتلى إلى يوم القيامة يوافق عمر رضي الله عنه، فقال جل جلاله: ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا، تريدون الفداء، تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة. فرب العزة عاتب نبيه ولما اختار الفداء وقبل الفداء في أسرى بدر. أيضا عاتبه جل جلاله في حادثة عبد الله بن أم مكتوم، لما كان النبي صلى الله عليه وسلم حريصا ويطمع في إسلام رؤوس قريش، وكان حريصا عليه ويقف أمامه ويحرص عليه ويدعوهم إلى الإسلام. جاءه عبد الله بن أم مكتوم يسعى وهو يخشى، فعبس النبي صلى الله عليه وسلم وأعرض عنه، فأنزل الله عز وجل عتابا لنبيه في قوله: عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكر. أما من استغنى، هؤلاء كفار قريش استغنوا عن دعوة النبي صلى الله عليه وسلم وما يريدون السماع. أما من استغنى فأنت له تصدى، يعني حريص عليه وتتصدى له وتعترضه وتدعوه، فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. إذا لم يزكي نفسه ليس عليك شيء، إذا لم يستمع ليس عليك شيء، ليس عليك هداه، أنت دعوته فهو أعرض. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. عرفنا؟ فعاتبه ربه سبحانه وتعالى في أكثر من موضع من القرآن. لو كان هذا العتاب صادرا عن وجدان النبي صلى الله عليه وسلم تعبيرا عن ندمه، هل كان سيظهره للناس؟ سيظهر صلوات ربي وسلامه عليه الأشياء التي أخطأ فيها ويطلع عليها الناس، يقول لنفسه عبس وتولى ويقول عفى الله عنك لما أذنت له؟ لو كان من عنده صلوات ربي وسلامه عليه، هل كان سيظهر هذا للناس؟ ما كان يكون كذلك. فهذا الكلام مردود من عدة وجوه. أيضا زعم الجاهلون قديما وحديثا أنه صلوات ربي وسلامه عليه له من حدة الذكاء ونفاذ البصيرة وقوة الفراسة وشدة الفطانة وصفاء النفس وصدق التأمل ما يجعله يدرك مقاييس الخير والشر والحق والباطل. له يعني إلهامات صلوات ربي وسلامه عليه ويكشف الأشياء، وعنده وحي نفسي قوي يكشف الأمور ويأتي بها دقيقة تامة. قالوا هو يتصف بهذه الصفات، هو عبقري يستطيع أن يخترع هذا القرآن ويأتي به إلى الناس ويتحداهم ويتحدث عن أمور ستقع وغير ذلك. هذا كلام أيضا مردود لوجوه عدة، كلام ظاهر الفساد. لماذا؟ لأن في القرآن جانب كبير إخباري متوقف فيه على صحة النقل فقط، لا مساغ فيه للرأي وللاجتهاد، جانب إخباري. النبي صلى الله عليه وسلم هل بقوة عقله وفطانته وقوة فراسته سيتحدث عن الأمم السابقة وقصص الأنبياء والأحداث التاريخية التي مرت يأتي بها دقيقة واختلافات أهل الكتاب فيها؟ حدث النبي صلى الله عليه وسلم عن موسى وقومه، وحدث عما فعله أولئك المجرمون، تحدث عن قصة نبي الله يوسف وأتى بها دقيقة تامة شاملة كاملة، تحدث عن نبي الله عيسى وأمه سلام الله عليها مريم، وكيف يعني اقترع القوم من يكفلها وكيف يستهمون لمن يكفل مريم. هذا كله موجود حتى في كتب السالفين والسابقين من أمة النصارى. وتحدث النبي صلى الله عليه وسلم عن عدة أصحاب الكهف، سيقولون 3 رابعهم كلب، ويقولون 5 سادسهم كلبهم، رجما بالغيب. تحدث على أنهم مختلفين يتكلمون بظن من غير دليل، يعني رجما بالغيب، ظن من غير دليل، يعني هكذا 4 5 ويقولون 7 وثامنهم كلبهم، قل ربي أعلم بعدته. النبي صلى الله عليه وسلم يتحدث عن اختلاف أهل الكتاب في عدته. من أين أتى بهذا؟ تحدث عن عدد الأيام التي ناموا فيه ولبثوا في كهف 300 سنين وازدادوا 9. هذا كله بقوة الذكاء، يأتي بالرقم بالضبط. يعني من أين سيأتي به صلوات ربي وسلامه عليه؟
يأتي أيضا وازدادوا 9 لأن هناك فرق بين السنوات الشمسية والسنوات القمرية. أهل الكتاب يعدون بالسنوات الشمسية، وازدادوا 9 الفرق بين السنوات الشمسية والقمرية. تحدث عن وقائع تاريخية وكأنه شاهد عيان عليها صلوات ربي وسلامه عليه. من أين هذه؟ بقوة الفراسة، هذه بقوة الفطانة والذكاء، يأتي بالحسابات والعدد. تحدث عن نبي الله نوح لبث في قومه 1000 سنة إلا 50 عام. هذه هكذا أتى بها يعني بقوة ذكائه واستنباطاته صلوات ربي وسلامه عليه. هذه لا تكون إلا بالوحي، جانب إخباري ليس بقوة الفراسة، يعني ليس للعقل وللاجتهاد فيها، لا يدخله الاجتهاد أو العقل، لا مساغ للاجتهاد والعقل فيه، إنما متوقف على الخبر. رب العزة سبحانه وتعالى قال وقوله الحق نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. وبين جل جلاله سبحانه وتعالى في كثير من آية القرآن سبحانه وتعالى أنه قال نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك. وقال جل جلاله في شأن يعني الذين سبقوا تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا. هذه الأشياء التي حصلت في الأمم السالفة ما كان أحد يعلمها. النبي صلى الله عليه وسلم حدث عنها وكأنه شاهد عيان، جانب إخباري. أيضا هناك جانب عقدي يتحدث عن أمور غيبية، والنبي صلى الله عليه وسلم لا يعلم الغيب، وقد حدث عن نفسه كذلك، وأثبت رب العزة لنبيه ذلك. النبي صلى الله عليه وسلم تحدث عن أشراط الساعة وعما ينتظره أهل السعادة في الجنة وعن أهل الشقاء في النار، وتحدث عن أمور غيبية كثيرة. هذه لا مسار فيها للرأي والاجتهاد، لا يقال والله علمها النبي صلى الله عليه وسلم وابتكرها من قوة ذهنه وصفاء قريحته وفطنته وقوة فراسته والوحي النفسي. الوحي النفسي سيتحدث عن الجنة وما فيها وعن النار وما فيها وعن أشراط الساعة وما سيقع وقد وقع. هذا الأمور لا تكون يعني بقوة الذكاء أو بقوة الاجتهاد، فضلا على أن النبي صلى الله عليه وسلم حدث على أنه لا يعلم الغيب. قال جل جلاله سبحانه وتعالى قل لا أملك لنفسي، رب العزة يأمر نبيه أن يقول للناس قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يحدث عن نفسه أنه لا يعلم الغيب ويثبت هذه ويقر للناس أنه لا يعلم الغيب، من أين أتى بهذه الأشياء؟ وهي أمور غيبية لا مسار فيها للرأي وللاجتهاد، فهذا لا يقوله إلا إنسان مريض القلب. أيضا من جملة الأشياء التي تكلم بها الملحدون زعموا أن النبي صلى الله عليه وسلم تلقى هذه العلوم التي في القرآن وهذه الإعجازات العلمية والغيبية والعددية وغير ذلك من الأمور، يعني أخذها من عندي أو على يد معلم. نحن نعلم أن بيئة النبي صلى الله عليه وسلم بيئة جاهلية، والبيئة الجاهلية كل إنسان تميز بشيء سيظهر. لو كان هناك معلم أو معلم يعلم الناس لسمي اسمه ولا عرف صيته. ما اسم هذا المعلم الذي علم النبي صلى الله عليه وسلم؟ فليثبت لنا المؤرخون والمشتغلون بالتاريخ أن هناك معلم اسمه كذا وكذا علم النبي صلى الله عليه وسلم، خاصة في البيئة الجاهلية البيئة الأمية لا يتميز أحد عن الآخر. تمام؟ ثم هذا المعلم كان هو الذي يتزعم الصدارة، لماذا يعلم النبي حتى يتصدر الناس؟ أو يقال فيه من باب ما يقال فاق التلميذ شيخه أو فاق المعلم أو فاق التلميذ معلمه. هذا لا يكون. يعني لو كان معلم علم النبي صلى الله عليه وسلم لعرف أمره في قريش ولا اتهم النبي صلى الله عليه وسلم بأن فلان علمه ولا علم اسمه في التاريخ. هذا كله من سفاهات الأفكار ومن بدع وخرافات الجاحدين الملحدين الذين لا يريدون أن يعترفوا بالوحي الذي أنزل على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. يبقى معنا مبحث آخر وهو متاهات المتكلمين في قرآن رب العالمين سبحانه وتعالى، لندخل بعد ذلك في مبحث المكي والمدني، القرآن المكي والمدني والآيات المكية والمدنية، السور المكية والمدنية، وهو مبحث عظيم جدا يعلم الناس
الأسلوب وكيف نزل الوحي وغير ذلك. هذا ما سأتحدث عنه بإذن الله سبحانه وتعالى في الدروس القادمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم والحمد لله رب العالمين.